أصبح اليوم ليس لدى السياسيين أي سلطة. هل أنت موافق أم غير موافق؟ غير موافقة بتاتا. السياسيين هما الأولين اللي عندهم السلطة في البلاد ودي معروفة. مزبوط. غير موافق. نحن اللي ما عنا بقى السلطة مش هن. نعم، ليس لديهم سلطة، جميع السلطة لدى ميليشيات. خاطر برشا يمشي فما البيوعين، فما اللي يمشيو في الحزب نتاعهم، معناتها في الديريكسيون نتاع الحزب، الايديولوجي نتاع الحزب نتاعهم، وينساو هما شنو يحبوا لبلادهم. والشعب عبيد عندهم بيدفع ضرائب لحتى هن يعيشوا وينبسطوا، ونحن مثل ايام الملوك باوروبا حاليا بلبنان. انا اصبح اليوم السلطه لدى حيتان المال. ما هن معهم المصاري، وعم بيضلوا يلاقوا دي تورنمان لحتى يضلوا مسيطرين على كل شيء، حتى بيوروب بامريكا وين ما كان. نهضروا حنا ولاد حي شعبي شفار، ما كي المهم ما عرفت الله يحسن العوان كل واحد وكيفاش عايش. ما عرفتش باغي يعلق بالمخدرات ولا شي لعابه، كيشفر شي حاجه صغيره كيمشيو يديو الحبس كيديروا ليه حاله، وكاين اللي كيشفروا المشيه الملايين الملاير وكيشدوا البرلمان. هل تشارك هذا الرأي؟ إن المالية هي التي تسير العالم. بطبيعة الحال هذا مما لا شك. هاي الطبيعة. وي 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 موافق، وهذا نهج أصلا ماشيين عليه. المال يعني هو أكيد هلأ في مجتمعنا وفي كل الدول يعني اللي بيكون معاه مال هو اللي بيتحكم في الناس الأضعف منهم، لأنه يعني بطبيعة الواقع إنه الأغنى هو الأقوى. هلا لسوء الحظ I agree إنه money is ruining the world، بس ما بعرف إذا البانكس هن يلي عم بيديروها. تقريبا 80% المالية هي اللي كتسير العالم، وكتبقى أيضا القوى العسكرية من بين الأمور اللي كتسير العالم. العالم تو في وضعية أن يبجل المرابح المالية على حقوق الإنسان، معناها يوصل في وضعيات الاعتداء على الإنسانية في سبيل تحقيق الثروة، الاعتداء على الطبيعة في سبيل تحقيق الثروة. المالية عندها دور كبير effectivement، mais je pense que finalement la finalité كاين l'idéologie، كاينة une idéologie اللي كتحكم هي في المالية، وهي اللي لازم نحاربها لحتى نخلص من الشر الموجود على الأرض يلي هو بلش مع الاشتراكية وكمل مع الرأسمالية، اثنيناتهم أضرب من بعضهم. حيت لا قريتي دابا في كتب ديال التاريخ وداك الشيء غتلقى بأن الثورة الفكرية هي اللي كدير الثورة المالية. بهذا ما غادي تشوف ملي كيسالوا الأفكار راه كيسالي البال، يعني الثورة الفكرية اللي كتسير العالم. هل تشارك هذا الرأي؟ السياسيون كلهم فاسدون. quelques-uns. La corruption elle fait fureur. الإجابة حتكون نعم تقريبا كلها. موافق، لأنه شخص واحد يعني حتى لو بده يحكي بيجرب يعمل شيء ما في حدا عم يعمل شيء لهالبلد. دونك ما انت واحد الشخص اللي كتجي وكتقول انا غادي ندير ودخلتي لهذاك الوضع وعرفتي الحقيقه ديالو، ولو كنتي كتحترم ذاتك ما كنتيش غادي تبقى. politics تعطيك هيدا الباور تقدر تعمل تشينج، بس الانسان بفتكر بيصير بده اكتر واكتر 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 واكتر، بيصير it's like a monster and he just wants to eat the whole world and he just wants so much power that everybody wants to rule the world. لا الحقيقة هكا نعمو ياسر و ما نجمش نقول الناس الكل فاسدين، هوني نولي ما عادش نعطي شانس لحتى حد، ما عادش نسمع حتى حد، ومن الافضل ان نعطيو فرص للعباد باش نسمعوهم وما نقولوا على عبد فاسد الا ما نشدوا حجه عليه. الواحد ما بيقدر يحكي السياسيين كلهم فاسدون، في مناصب كتير وفي محلات كتير انه ناس بيشتغلوا. في ناس جربوا يعملوا شيء منيح وفي ناس عم بيجربوا يعملوا شيء منيح، بس هدول كل العالم عم يتوقفوا ما عم بيخلوهم. فبرضه بتقدرش تحكي لا، لانه ما بتعرف انت شو بصير، يعني كمواطن طبيعي ما بتعرف ايش بصير الامور. فما دي بوليتيسيان ولاد عائله متربين يحبوا مصلحه بلادهم شويه، اما فما لا ينبغي أن يتدخل الزعماء الدينيون في الشؤون السياسية. موافق وغير موافق. غلط. الدولة اللي بتحكمها الدين هاي الدولة اللي بتظل أصلا. ليش يتدخلوا باش نعرفوا باش ما ندخلوش في الحرام، باش ما ندخلوش في ندخلوا شوز اللي ماشي مليحة. سي كوميم بلد تعد كيما مسلمة.
نعم، خاصة إذا كانت الدولة عربية وإسلامية يجب أن يدخل الدين في الشؤون السياسية. وهو لا ينبغي، الزعماء هم أصلا لا ينبغي، هم مع راسهم لا ينبغي. زعيم ديني أصلا كيش حاجة سميتها زعيم ديني أصلا؟ في الأصل قبل لا في الأصل في الدين الإسلامي لا فصل بين الدين والسياسة، هذه ما كانتش، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم اللي هو السيد اللي جاب هذه الرسالة كان استراتيج وكان قائد عسكري وكان ليدر، وهو كان هو المؤسس ديال الدولة الإسلامية. أنا بنظري اليوم رجل الدين هو أب، والأب مدعو أنه يتدخل بشؤون ابنه بكل شيء. يعني تفكيري علماني، والعلمانية هي تفصل الدين عن الدولة، والزعماء الدينيون ما عندهمش. لا، في حاجات لازمهم يتدخلوا. في قوانين مثلا انت باش تصدر قانون. لا، انت كي باش تصدر قانون باش تعتمد على على السنة وعلى القرآن معناه. أنا بالنسبة لي لازم يكون فما خط ولا حيط كبير بين السياسة وبين الدولة بالرسم. نجموا ناخذوا اللي هو الشيء موجود حتى في الدستور من أشياء معناتها موجودة في الدين، نجموا نبنيوا منها ونتوسعوا بها بقدر شنو. أما بالرسمي معناتها إنه ندخلوا الدين في السياسة أكبر كارثة، وهذه ديجا الكارثة الكبيرة اللي قاعدين نعيشوا فيها احنا في الوقت الحالي. هل سبق لك أن شاركت في منظمة سياسية؟ لا، ولكن المجال لا زال مفتوحا. لا، ولا يهمني ذلك. نعم، جربت ذلك وأحببته. نعم، ولكن لا يهمني ذلك الآن. لا، ولا يهمني ذلك. ما جربتش. لا، ولا يهمني ذلك الإجابة. عمرها ما كانت وعمرها ما غادي تكون. علاقتي مع السياسة هي علاقة صغيرة، يعني سطحية لأقصى درجة. دونك لا، ولا يهمني ذلك. شوي أبوليتيك. لا، لأني بخاف. أنا يعني لا، لكن المجال ما زال مفتوحا. أنا بيهمني كثير شارك، بس مش هلا، لأنه هلا أول شيء ما في كوتا نسائية. أنا ترشحت في قائمة مستقلة في الانتخابات الماضية. جربت ذلك وأحببته لأنه بتكون علاقات كثير، بتتعلم، بيعطيك اكسبيرينس كبير كثير يعني بالتعامل مع الناس، بعملية الهيكلية والتراتبية، كيف تتعاطى مع الأشخاص، كيف تحترم غيرك، وكيف تفرض تخلي الناس تحترمك كمان بنفس الوقت. شاركت في واحد المنظمة سياسية أحزابية، ولكن نعم، ولكن لا يهمني ذلك الآن، حيت صافي ما كتدخل باش تعرف باش منفوخة وكتشفشها وكتخرج. فيه كتير فساد، فإنه نحن اليوم إنه منا يعني ما بنتشجع أبدا ولا نفوت بشيء خاصه بالسياسة، لأنه اتس ديد اند ما له عاز. يعني أنا رح أصرف إنرجي ووقت على الفاضي. هل تثق بالسياسة؟ واحد يعني 0. لا أثق أبدا. السياسة فن الكذب، لا أثق عن جد أبدا ولا بحبها. 0. الناس اللي كنتخبوهم ماشي كاع قد المسؤولية اللي علاش ما كنتخبش. يعني كاينش الصدق، كاينش حاجة كونكريت كون بو توشي اللي هضرة. دول تانية مثل النرويج، السويد، يعني هونيك إذا قصر بشغلة صغيرة بيقدم استقالته الوزير لحاله. فعنا لا، مستحيل، يعني ما في ثقة ابدا لا بالطبقه السياسيه ولا بالسياسه بشكل عام. خاطر في تونس malheureusement on n'est pas arrivé à une maturité politique اللي تخلينا نقولوا عنا عباد sur qui on peut compter واللي نجموا ils nous représentent réellement. معناها السياسه شيء كثير مهم، لانه هي اللي بتأمن الحياه للعالم، هيدا اهم شغله. واذا ما كانت هي مبسوطه الشعب ما راح يكون مبسوط.